زين، حينما تقول الرواية أن الجنة والحور والقصور خلقت من نور الحسين، تتضح عندنا جملة من الروايات التي تفسر لنا علاقة الجنة بالحسين، وأن كل شيء يرتبط بالحسين يقود إلى الجنة وينتهي إلى الجنة. حتى في عالم البرزخ، في عالم البرزخ زوار الحسين وخدمة الحسين والباكون على الحسين والمعظمون لشعائر الحسين في جنة البرزخ لهم كرامة خاصة. من كرامتهم أنهم يعيشون في جنة البرزخ تسمى بجنة رضوى، وهذه الجنة بأمر الحسين قرارها ومقرها وبابها موضع قبره. اعرفوا هذه المعارف، هذه ترتقي بكم إلى الأعلى.